عليكم ورحمة الله. أخطر مخدر مغربي يدخل التاريخ في هذا العام 2023 اللي داع في المدن المغرب، كازا، الدار البيضاء، مراكش، الرباط. أخطر مخدر اسمه البوفا. البوفا خطير، في إدمان خطير أخوتي. أنا أتكلم باللهجة المغربية لأن بعض التونسيين والجزائريين عندي في قناتي لا يفهمون اللغة الدارجة العربية. البوفا أكثر من الحشيش، أكثر من الحشيش. البوفا أكثر من الحشيش. البوفا مخدر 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 مخدر، داير بحال الكركوبه اخوتي، ما قدرتش كيفاش نشرح لكم، داير بحال الحجره. المهم اخوتي، هذا البوفا هذا خطير جدا. المهم احيانا يعني يدخل، راه هضر عليه الخراج البارح، واحد اليوتيوبر خراج معروف، ضابط امن شرطي ممتاز، هضر عليه البارح اخوتي. البوفا راه خطير اخوتي، راه خطير جدا، راه داع المغاربه. شوفوا الفيديوهات اخويا، راه البوفا راه خفنا غيمشي للمدارس، خفنا غيمشي للمدارس كما قال الخراج ويديع في المدارس، وثمنه خيالي، ثمنه غالي، ثمنه غالي. البوفا مخدر خطير. البوفا كيفاش؟ البوفا هو بحال الحجره تيتكما واقيلا. المهم راه هادشي اللي قالوا، راه شفنا في فيديوهات. البوفا داع في المغرب، راه شفتوا الحاله ديالو، راه ادمان. المهم اخوتي، تحياتي، من دار like و abonner و like الفيديو، جزاكم الله خيرا. من المغرب، امين الفلاحة تيفي.